خالو طيب، مشتاق لك العسكري. انا اشوق عسكري من تياني. طيب، بالله الكريم، ايدي راح تروح فداك. جرح صغير سوى ابو السكر مصيبه. حبايب قلبي، تاج راسي الاحلام، فدوى روح لكم. شلونك خال؟ وانت شلونك حبيب قلبي؟ ادعونا بشرفكم، ادعونا دعوتين اساسيات. دعوة انه ما يصير عندي مشاكل بسبب هذا الجرح، وادعونا يمر علينا، يمر علينا، مر علينا، مر بينا، دمر بينا، دمر. قلت لكم طفروه طفروه هيج من ما شايفاني والله ما طفروه غالي على 40، طفروه خلوه يوصل للتاجي والله العظيم. والله ما ماكل من البارحة، قلت بلكت انظم السكر. وين نايم خالو؟ بالجراج. وين نايم؟ ما اريد مشاكل. يشتري عم حريضان ولك ادعي الله انه هذا ما يسوي لي مشاكل لصبعي. لك باع شلون ورمت ايدي، باب باع كلها مرمى باب. واذا تشوفه الجرح تضحك عليه. ايه هالقدوته، ايه هالقدوته بالله الكريم. ابو صالح، ابو صالح العلم، ابو صالح شلون جاني فيديو عليه؟ ابو صالح بشرفك شلون جاني فيديو عليه؟ ابو صالح، ابو صالح. هذا ابو صالح يا أبا. هذا ابو صالح يشبني ولك ابو صالح. سبيت العالم خليتها تطفر. روح بعد احتضنوا الخلايجه. عيد المقطع، خاف اقول لك هذا حسابه، خاف عليه. عيد بشرفك، راح نشره، راح نشرب هذا الحساب، راح نشرب هذا الحساب يا ولد. راح نشرب هذا الحساب والله، راح نشرب الستة والله، راح نشرب الستة بشرفكم كلكم طبوا عليه. راح نشرب الستة. دقيقة، هذا الستة شلون تحديد المزيد الصور؟ شلون راح؟ وينه؟ ماكو. شلون اسوي له حفظ؟ شلون لازم اسوي له حفظ؟ دقيقة، خل اسوي له حفظ يا ولد، خل اسوي له حفظ. دقيقة، شلون اسوي له حفظ؟ شلون هنا حفظ؟ خل نجرب. دقيقة والله صار الغاء يقول. دقيقة، ماكو. والله ماكو، ما ادري يصير. ما هسه اسويها نشرة. خاف يتأذى هذا الحساب هنا. لا بشرفكم الستة صار اساسي مالتنا يا ولد، صار اساسي. لا لا بالتليجرام دكتور تشوشو، هي بالتليجرام، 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 بالتليجرام راح اخليه بالتليجرام. طشيشه لابو صالح يا ولد. جديار تقدر اسولف وياكم، يعني الجرح اذا اشلعه هسه اذا فتحه اشوفكم وياه صغير كلش، يعني ايه القدوته بس مأذيني بعده، مأذيني والله حيل، وميبس حلقي، ميبسه يابس حلقي. محمد العماري، صورته انت، صورت الولد ودزيته للعالم الفيديو. زين، هسه اهله، نسوانه، ولده، ايش راح يقولوا له؟ الله العظيم طاني بخاخ، بخاخ الطاني لازم اخلي منه يومين. عرفت يا بدعوف؟ هسه الواتساب يستر على عرضك، يستر على والدتك، يستر على والدتك. اي والله، ايش في جيبه؟ صيحوا وادعوا بدكة الله يجي، هسه يجي فرع قلوبنا. دو احمر، دو احمر، راح هذا الموديل. لا لا دكتور، مو اني لازم هم جماعه اللي راجع لهم. حبيبي علاوي، لا راجع له، لا راجع الدكتور. هو شده، هو لفه بيده، ضربه بلاستر وهذا، فباكر هم اروح للصبح هم يعالجه هو. ما اعرف شو اسمه التليجرام عمي، ما عندي تليجرام اني. انسان ويني وين التليجرام؟ انا جاي اتجبر الله، قالوا دا يفتر، قالوا ضرب مليون هناك، ضرب مليون. ما دام ضرب مليون بعد ما يجي علينا، لو يجي ما اعرف منو ابد. هاي راح احضرك دقيقة، خل احضر هذا يدق على الوزن. كبسولوا وشيروا لي شباب، ما ضايع هذا الحساب. هيك بختها لك مجتبى. يقول انا هذا اتونس ببثك، ما اسوي شيء، حتى ما اعلق. شلون انشره ما اعرف، شلون انشره. اويل على ابو زالح طلعت انت، بس هذا متحول، هذا متحول ترى، هذا متحول اليمه شباب. ابو صالح هذا، ابو صالح، ابو صالح خالد، ابو صالح، ابو صالح هذا، ابو صالح. ولكم هيك يصير بالدب حبيب خالو، كفو منك والله العظيم. فتحت غصبا علي، فتحت بالله سمسم خالو، غصبا علي فتحت، قالوا لي يفتر الولد. قالوا لي يفتر والله، قالوا لي يفتر. يا وردي خالو، بيش الزم الوردي؟ ما اقدر. هاك شوف هاي بابا، هذا الورم، بابا با الورم. اوف، بلكت باكر الله شوية. هو ما يوجع، ما يوجع يعني، ما يوجع، بس مخوفني صراحة، لأن هالكبراته ذب دم مال هالكبرى الشق، هو هالكبرى ذب دم كارثة. لا تخاف والله خايف منه. جلاد حبيب قلبي، مرحبا خالو ابو نحله حبيب قلبي، تاج راسي ابو نحله العلم، احلى ابو نحله، انسان الطيب الخلوق، ابو نفس الطيبه، اللي لقمه اللي يطلعها من حلقه يعطيها للعالم، ابو نحله الاصيل الشريف الخوش ولد، تاج الراس ابو نحله. جبت لنا R40، شفت مر من يمك الجلاد الغالي وليد العراقي، احلى تحيه. اذا راح الورم باكر، اذا راح الورم باكر اشتري لفات للمتسولين، 10 لفات. علاوي العلم على 40 الغالي، الدبابة دش خط هسه، دش خط ترى مليت، دش خط. بدي شيروله يا معودين، بدي شيروله. لا يا الله البطل ابو احلام، خيرك والله مريض، انجرحت وبيه سكر، والجرح مال السكر شوي يا اخي. والله لو تشوفوه هسه اذا فتح تشوفوه تضحكون عليه بالله. يعني تقولوا لي مع الاسف عليك خالو، هذا يخوفك. خله طلعوا فتحوا، شو يصير؟ خليه يصير. شوف شلون مرمني، شوف. اخ، لا تفتحه، صح؟ لا، ما فتح. وهذا شريف قال لي لا تفتحه، كلها تقول ايه. اي شباب. يعني ماكو اي داعي انه الواحد يعتذر. ها، لا، مو بالعراق، اني هسه بكولورادو. الأم مقلوبة، الأم مقلوبة. أريد أسأل اللي صعدهم على السكر. اه، نحن طلعنا مع بعض قبل، صح؟ والله ما أتذكر يا بنت الناس. نلعب جولة. نعم. بدك تلعب جولة؟ على راحتك، إذا ماكو زحمة عليك وإذا ما يعجبك يعني. لا، نلعب جولة. يعجبك؟ صار أحلى جولة. تكبيس و share يا ولد، تكبيس و share شباب. قلنا يا جماعة. نعم. من وين حضرتك بلا زحمة عليك؟ أنا من سوريا. أحلى ناس. وين عايشة يا خالو؟ بالنرويج، وأنت حضرتك أحلى وين؟ الناس، أحلى ناس، أنت والنرويج على راسي. تكبيس و share. أول ضربة double يا جماعة. ها؟ شلون؟ لا لا، عم بحكي مع الناس. بقول لهم أول ضربة double. حلو، الاسم الكريم؟ أنت ملحن كاظم الساهر؟ نعم. بالله؟ والله شلون عرفتي؟ كتبوا لي. انت تحبين الغناء؟ بحب أغاني كاظم طبعا. ممكن تقولي لي اغنية تعجبك هواي؟ بحب أكثر شيء أنا وليلى. ممكن تسمعي منها شوي في المقطع؟ خود بقى، شو أول كلمة يا جماعة؟ أنا وليلى، شو أول ذكرونا بالغنية؟ يعني انت تحبيها وما تعرفين اول كلمة؟ حافظتها بصم أنا مع الموسيقى، بس وراح. إيه، واول كلمة ما تعرفيها، حافظتها بس؟ لا، مو قولي أحبك كي تزيد وسامتي، لا، بنحطها. لا لا، ما تخليها، لا، اذا انت ما أورجيك إني سمعتها. حافظتها بصم، لحظة. لا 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 لا، كذابه، ما حافظتها بصم. أوه، أغاني كاظم بصم. ايوه، هسه عوفي. لا، انا ولا لا، اي وحده، اي وحده. قولي أحبك كي تزيد وسامتي، فبغير حبك لا باليسرى، ما أعرف أضرب. أكون جميلة. باليسرى. ورد يا جماعة، ورد. الآن قوليها. استحقت، استحقت، استحقت والله العظيم. يلا شباب، تجهيز زين. لا يا الله، ما اقدر الزمه بالبزره. بمحراب عينيك ابتهالاتي. صح. واستسلمت لرياح اليأس راياتي. بعد شلون حافظتها بصم؟ كمل. لك حافظتها بصم، دقيقة. لا، انت تقرين هلا. تقرين هلا التعليق. وقت يبلش يغني شوف كيف حافظتها، بس هيك. تقرين التعليق، شو راح اكون هلا جاي افكر. double يا جماعة، double double double. جاي اكب على ال double. double يا جماعة، وينكم؟ على ال double. double يا جماعة، double. هاي شلون راح اكمش التليفون لكم؟ والله حيرة، جاي ادبر بالكمش، كمش باليسرى بعد ما بيها مجال يغني لي. ماتت بمحراب عينيك ابتهالاتي. زين. ماتت بمحراب ما انت شلون عينيك. راح اكمش لك باليسرى؟ شلون اكمش التليفون بعد؟ ترى جدة حيرة، لا يا الله، حيرة. انطلق. سامع بجلندايزر؟ اه. هذا افلام متحركة اسمها جلندايزر. اه، بعرفه. يقول جلندايزر انطلق، صح؟ اه، صح. جلندايزر انطلق، انطلق، لا تعلق هيك، بنيه محترمه جواد، لا تعلق. يا جماعة، وينكم؟ ليه هيك ما في حدا؟ أزمنتي. لا، الله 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 الله. ندباتي. وين الناس؟ وينكم؟ شيرونا ال live. لا تعلق هيك، لا تعلق، لا تعلق، لا تعلق هيك، بنيه محترمه، لا تعلق، لا تعلق، لا تعلق، لا تعلق. في محراب عينيك ابتهالاتي واستسلمت لرياح. اريدكم مش عدل. جفت على هذا انت كاتمتني؟ ليلى. كاتمتني صح يا ولد؟ أسمرت شيئا نداء. كاتمتني البلات العين، كاتمتني. ما ينكمش لك هذا، ما ينكمش زين. اكمش هنا، كمشت هنا، التليفون شلون اكمشه؟ ما يوقع، ما يوقع، ما ينشلع. هيك لازم اكمش، شوف، هيك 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 وسوي هيك، ما يمدى. يا الله، لا يا الله البذل، لا يا الله. شباب، خلنا نمشيها على الملاح مال كاظم الساهر، بشرفكم خلنا نضحك شوي، خلنا نضحك شوي، خلنا نضحك شوي الملحن، خلنا نضحك شوي. والله حلقي يابس تعبان والله. خلنا نضحك، تكبيس و share بشرفكم، تكبيس و share. ما حد حبيبي خالو. اي والله انت هيك W، هذا سعله قبل بالمدرسه W هذا الحرف. كفو ابو احلام حبيبي على 40. فجهالك. وهاي الماركه شو اسمها؟ هاي مال كنتاكي، هذا لابس مناظر الشايب مسوي له سكسوكه أنا بيضه، شو اسمه؟ والله نسيته. حرف M، شو اسمه هذا الماركه؟ مال دجاج بس اي كنتاكي هو. اي هذا كتبه البصراوي، كتبه KFS، ما اعرف هاي اي هاي. فقام يجرجرون بيه عليهم، شافوا عالم هو حار، هو حار. فاكو همبرجر صغار مسوين عليه عرض، يعني هيك صغار، همبرجر صغير هم بالدجاجه. خان ثلاثة وكان والله ما ادري، يمكن ما قاعد على الكرسي. قلت له ثلاثة وثلاثة كولا بال glass. لا يا الله، 60 لي. المهم طلعت البطاقة، أنا استرجلت، قلت لها لا توبان. يقول لك الشباب صحيح صحيح، بعدني قاعد على التاج، لو بعدني ولا يشوفونا على التاج بعدني. استرجلت، دفعتهن، دفعت 60. يحبوني الجهال، هي امهم تحبني، انا مربيها خالي. شوف يا سبحان الله، الله عوضني. ناموا بالغرفة مالتي، ناموا بالغرفة مالتي. صور حتى والله حتى التلفزيون ضاع مقفى، هذا المسلسل مقفى. طب لنا 35 بلكت يقتدي بخطنا عباس الجبوري. ها عيني حبيبي خالو، شبيها بربر؟ بربر شو بيوم بربر؟ شبيها بربر يابا؟ بربر راح نسولف وهذا وكذا، دخلنا نضحك شوية وبعدين نروح البربر. يا عيني هي مو بربر، ايش قالت البارحة؟ قالت لي انت كذا ما انا اريد. دقيقة دقيقة راح افتح الجولات، ما دام بنت قطر موجودة ان شاء الله. ما شاء الله اذا هي موجودة هسه بعد ايش راح يدزونا باب بلكت. افتح طلب للعالم. هاي مو بربر، هاي يمكن بربر. دا اقول لك افتح الطلب العام، افتح الطلب. ما ضايفتك بهالحساب، ما ضايفتك. وهذا الحساب منين هذا؟ هذا حسابي الثاني الاحتياطي. دقيقة. يلا روح دقيقة. دقيقة. شباب ضيفوا هاي بربر، هذا حسابها الثاني، ضيفوا بربر على السريع. ها. هذا شو يقولون كنت بالمستشفى، سلامات، ما تشوف شر. من شنو؟ تعورت. ليش؟ سلامات. تعورت. ليش؟ سود علي، سلامات، ايش بيه؟ منو هسه اريد عورك؟ العب ويا جولة من حكم ما دام عندي احد. يلا تعال. هم لابسه هندي، شوف اقول لك كم مرة لا تلبسين هندي. عمي جلابيه. اي ابو السحابة هندي، راح تصيرين صعيديه، تفتحيها يصير الردان. يا امي جلابية جلابية وشال مال الصلاه. نهي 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 نهي. تيكه. تيكي، ها ها يا بتعرف تحكي هندي. تكبيس وشي. بعد عندك وجع لو راح بالدعم؟ لا لا والله، ايش مدريك. ها اللي كتبوا لي. والله طبت ان بنيه قطرية كفو منها واتمناها هسه هي هنا تضيفيها لان بنيه محترمه جدا. والنعم فيك وفيها. هلا توماس. تكبيس. قصي. شباب. قصي، امتى فتحت؟ فتحت صار لي يمكن نص ساعه. وامتى راح تسكر؟ وياش للصبح. خلاص تم. بس شوي لا، خلينا لا، بسم نسوي الله جو. عليك. لازم العلم، كفو منك خالو، العلم، الدبابه، البراج، الكوكريت المسلح، بس هم العالم هم الثاني ما عندنا جو. شو كيف؟ يعني الناس هم منتظره جو مضحك شوية وكذا. ها قبل شوي شو تقول؟ بربر مو قالت هيك يلا نسولف شوية وبعدين نلعب؟ اي طبعا. زين انا قلت هيك، انت شكو قصي؟ انا غير على حكايتك، انت اختي الصغيرة وعلى حكايتك. اي هذا امس، احنا عيال اليوم. عرعر وين؟ عرعر بعرعر. اليوم شفته صامتك صمت. قول والله، ليش؟ والله العظيم اسال الشباب. شو مقبليك مسوي؟ تقول لي والله بغلط فشار مو محترم والله. انا؟ اي والله، هذا بربر جيبي وقدامك اقول له. ما عندي يا عرار وانت ضيفه، ما عندي ابل حساب. والله العظيم قلت بس يصعد اليوم اصل خصلخ، اسال الشباب، شباب ايش قال عليها عرار؟ مجتبى يا عمري. يا يمه هذا شنو؟ مجتبى، هذا مجتبى ترى زاحف عندي قديم. والله فديت عيني، اقسم بالله عندك مجتبى ودينجر هذيلا the favorite عندي. تأمرني مجتبى، تأمرني. شنو ايش قال؟ والله عرار أنا ما اقدر احكي هذا الحكي، عيب، انت ما تستحقي، ما تستاهلين انت هذا الحكي. شو صاير؟ شو اسمه؟ والله. لا لا، جديات ما داعي الشاقة بربر. صدق؟ لا والله صدق صدق، سولف علي ولا لا؟ اي والله. إحنا وين؟ بربر صراحة فديت ضجت. عينكم. صراحة. كلكم والله. صراحة ضجت، 80 ورده. ايش قال؟ ايش مجتبى. قال؟ ايش قال؟ guys قلب قلب، ايش قال؟ حكي مو حلو وانتهى الموضوع. يعني اليوم انت لعبت وياه يعني؟ لا، جاي اتفرج على ال live. زين ليش هالطارية؟ واكتب له، اكتب له، قلت له يا عيب بعدي يا عليك صاحب تمني. السعادة. يقول خلي تشوف نفسها شنو قبل التيك توك هي. دخل اجى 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 اجى. منو اجى. قال كفو لك؟ منك يا خالي، كفو منك، هاي ضيفيها ضيفيها، هاي ضيفيها. اسمع. البنية هي. كفو منها منك. كفو. بس سؤال صاحب السعادة يا بعدي، شنو خلي تشوف نفسها قبل التيك توك، شنو كانت؟ هسه ما اريد احكي ذن الحكايات، عيب بال live، البنية ويانا. انا علي انا دخلت البرنامج داعمه، يلعن خيركم، كنت اسلم عليكم بس. كفو كفو منك خالي، كفو منك خالي، كفو ما قصرت يا غالية. سنة كاملة انا داعمه. كفو منك live يا ما غالية. فاتحه، كفو قسط ما منك، طالعه، ما كفو حد سامع منك، صوتي. كفو منك كفو منك ومنها، جار الدعم جار الدعم جار الدعم، الكل تكتب كفو من قطريه. يلا ما علي ما علي ما علي. الكل ربي، تكتب ما علي. كفو من قطرية يا شباب، الكل تكتب كفو من اهلها. كفو. شلون ما يعني؟ علينا، هسه من يجي شوف شلون اخذ لك حقك. بس لو سمحت لو سمحت، قصيلات تسبه عشان الحرام المصممين لا ينحضرون. حلو، بس انت شو مسويت له؟ والله ولا شيء، بالعكس أنا اسمعوني، انا هذه اخر live نفتحه معنا اليوم. علي الصايغ الحب. قعدت اليوم حليت وسكرت برشا مرات. والله علي الصايغ. عرار بس غريبة. اي والله حكي عليك حكي مو حلو. وسفة وسفة. تستاهل خالو، كفو منك خالو. هي كريمة واحنا نستاهل. هي الكرم الها ولهلها. كفو كفو منها على الراس خيتنا، كفو منها ومن الله. هذا هم جاكم قفاز يا ولد، هم جاكم قفاز. هيك اريد ال score يرجعها على الكرويته. كفو منك ومن اهلك. شوف سامر، بقول لك شيء، انا هالموضوع مالي شغل فيه. ليش؟ كفو لان منك كلنا ومن واحد، أهلك. كلنا نلعب، حلو؟ كفو منك ومن اهلك. كلنا خالد. واحد، كلنا كفو نلعب، كلنا منك يا ناخذ على غالي يا بعض، غالي نلف على هذا يا بنت بغض النظر الغالي. عن شو الك ولا والله الك ولا اهلك، كفو منك جنسيات. غالي على بس الراس. انا هذاك اليوم كفيت لما ووفيت. اشتطيت على هذاك كفو منك الشخص ومن اللي انت أهلك. قلت اسمه، لانه كان فيه هتافات، وكنت هذاك الشخص انا ما ابى إيه، يفوت توب ورجعوا عليك. فوتوا مرة ثانيه، عرفت؟ بس عرار انا ماخذ عليه، ترى مخه ملحوس. هسه عوفينا من عرار، قومي سوي لنا حكم حبيبتي. عليك نور SH. لا، جولتين من كريم، لا مستحق. كفو من اللي عندك وكفو لا منك. بتقول جولتين من تسوي لنا كريم حكم مستحق. ترى. okay. يلا حلو. شنو احكامك؟ بالجولة الثانية نهي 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 نهي. هي ليث، ليش؟ هو يلا هو شباب. طافي يعني. هذا هم عرار واحد ما ياخذ عليه. في فرق هذا بين هم واحد يقعد قفاز. يسب بحقد، وفي فرق هذا بين هم قفاز. عرار. هذا هم عرار قفاز مخه يا ولد. طافي ترى، يسب ويضحك. قدر الحب، اي والله يجي اونقر قدر يعني. يسب ويضحك، ما الحبيبة. تاخذ على مخه ترى. اعطيه 5 دقائق، ارجع سولف عليه، ناسي السالفه. كفو ولا منك دافع خالد، عني، والله ما يدافع قصرت عني. معي. مجتبى. أونقر، مخه ملحوس. كفو منكم ومن الله، كفو منكم يستاهل ومن يستاهل الله. والله. كفو منكم ومن الله. تمساح، الشباب، رضا، حبايب قطرية، هذا هم قفاز لكم. هذا الصندوق مال قفاز عندنا، هذا هم قفاز، هذا هم قفاز. شوف اليعوي، شوف اليعوي، شوف اليعوي، شوف اليعوي، شوف اليعوي، شوف اليعوي على القفاز، شوف هلا اليعوي على يوسف. القفاز، شوف اليعوي، شوف اليعوي. كفو تكبيش نص مليون سووها، راح يسووها نص مليون هسه. كفو منك خالو، والله ما قصرت البنية، كفو منها. صاحبك حلو، لا تاكله كله. كفو منك ومن اهلك. اللي تباها شليتها من الاشراف توماس. شباب. قعدوا الحين انتم الجولة اثنينكم. باكر، الجولة باكر من 1 ل2 شباب. باكر بهيج وقت وبهذا الحساب الجولة مالتي الرسمية، وطالبك بس شيء خاص حبيبتي ما اتكلم انا عن القطرية. شوفين. طالبك توقفين ويا خالك باكر بهذا الوقت، يعني بهذا الوقت بالثنتين، بهذا الوقت يعني بالثنتين باكر بهذا الوقت. رايد وقفتك وياي، انت كريمة واحنا نستاهل، وكفو منك ومن الله. وراح يجي ال triple، راح يجي ال triple. كفو من قطر، اي والله كفو منها خالي. كريمة واحنا نستاهل خالي، كريمة واحنا نستاهل. كفو منها، كفو منها. ال triple، ال triple اهم شيء. الجولة باكر بهذا الوقت يا وليد، بهذا الوقت. قفاز قفاز و triple، تدري شو يسوي بال score؟ يصير حلو. قفاز على ال triple، على ال triple قفاز. فدوى لعينك، فدوى لقلبك، وينك ابو القفازات؟ لا يا الله، البطل على الكرسي قاعد. طبعا توبان خالكم بصاية الله وصايكم، بصاية الله وصايتكم. كفو منك يا تاج الراس، كفو كفو، ما تقصرين. كفو يا غالية، كفو كفو يا غالية، كفو منك ومن الله، كفو منك ومن أهلك، كفو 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 منك ومن أهلك. ما قصرتي، كفيتي ووفيتي، وإذا نطلب أكثر فإحنا طماعين. كفو منك لا ومن بالعكس، أهلك. ليش انت هي كريمة وانت تستاهل، ليش طماع؟ والله كريمة كرمتني هواية.